السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الأضحى، والسنة الجاية إن شاء الله اللي مراحش يحج زي كده ولا عمر يروح كده يعمل العمرة ويعمل الحج، يوسع علينا وعليكم يا رب ويكرمنا ويكرمكم، اللهم امين يا رب العالمين. معانا كده السجاد بتاعنا هنفرشه. انا كنت غسلاه في العيد الصغير بس كنت مغطياه بغطا السجاد، قلت بقى مش هغسله. هعمل ايه؟ هحط كده شويه ميه في الجردل واحط عليهم اي مسحوق عندك، اي حاجه عندك، يعني شويه كلور على شويه صابون سائل على معطر على اي حاجه تكون موجوده عندك من المساحيق الحلوه اللي ريحتها جميله دي. حتى لو اي حاجه مثلا برسيل جل اوكسجين اي حاجه موجوده عندك هتحطها كده في الميه وبمقشه خشنه وكأنك بتكنسي كده السجاده، هتفرشيها. ولو لقيتي حاجه مثلا مبقعه ولا حاجه هتجيبي الفرشه بتاعه السجاده الصغيره دي وهتدعكيها كده عشان تخليها زي الفل. زي ما انتوا شايفين كده معايا السجاده الحمد لله مفيش بقعه ولا في حاجه. هو محتاج بس تفريشة كده ويطلع في الشمس علشان ينور ويبقى فل. هو مغسول وكان نضيف جدا، مكانش فيه اي حاجة، لان انا لما بفرش السجاد عندي غطا كده للسجاد بغطي السجاد بتاعي حاجة تقع، اكلنا مثلا حاجة، مثلا حد دخل مثلا كده لا مؤاخذة يعني بالشوزة بتاعته ولا كده، يبقى السجاد بتاعك نضيف. مش السجاد كل ما باجي اغسل مثلا بيبقى عندي غسيل ولا كده بشيله وبغسله وانشره كده في الشمس، وبعد كده اقوم حاطاه على سجادة تاني بتفضل معايا السجادة وقت طويل نضيفة زي الفل. زي ما انتوا شايفين كده السجاد بتاعي زي الفل. كل سنة وانتوا طيبين حبايب قلبي. يا ريت كده بمناسبة العيد الكبير وبمناسبة الايام الجميلة ديت مننساش كده بعضنا بالدعوة الحلوة، ندعي كده لبعض بظهر الغيب ان ربنا يوسع علينا ويكرمنا في ولادنا ويحفظهم، وربنا كده يكرمنا كده بعمرة ولا حج. انا مش طماعة، انا طالبة من ربنا عمرة بس. تمام. ولو في حج وربنا اذن بيه طبعا الواحد يكون يعني من اسعد خلق الله. ربنا يكرمنا ويكرمكم ويكرم كل مشتاق يا رب. زي ما انتوا شايفين كده كل السجاد اللي عندي هعمله كده، بس هاجي على عندي بقى وش سجادة قطيفة ووش سجادة شعر، دولت هغسلهم. دول لازم يتغسلوا، مينفعش يتفرشوا لان دول بيبقوا فوق السجاد. تمام. حتى المشاية اللي بتبقى بين السراير دي والحاجات دي كلها بتبقى حاطة عليها وشاش وكل حاجة. شايفين زي ما انتوا شايفين السجاد بتاعنا زي الفل قمر ازاي، بس لازم افرشه كده عشان احس حتى بالعيد كده واحس بالتغيير. تمام. انا كنت الاول لو يعني انا غاسله السجاد النهارده وتاني يوم العيد لازم اغسله، كان عندي وسوسه بكده، بس بصراحه يعني الصحه بقت على قد، ما بقتش زي الاول. بحاول ان انا آه اغطي بقى سجادي وكده علشان ما اغسلش زي ما كنت بغسل الاول وكده. طبعا بس انا بقى طبعا بفرشه مره وبعد كده آه يعني افضل افرش فيه مثلا لحد ما تيجي مناسبه ولا حاجه بقوم غسلها. وهنا وش السجاده اللي انتوا شايفينها ده وش قطيفه، لما بحبش احطها في الغساله، بحب اغسلها كده زي ما انتوا شايفين حبة كده مسحوق، اي مسحوق عندك وتك تك تك هتروح زي الفل. هتقولي ده لونها فاتح، اقول لكم ان انا مش بحطها في الصالة، انا بحطها في اوضه النوم عندي، مبيبقاش فيها هرس كتير. ومعانا كمان وش السجادة الشعر دي، انصحكم محدش يجيبها، عاملة زي الشعر اللي بيستخبى في كل حاجة. تمام. اقعد افليها كده، هغسلها كمان كده زي ما غسلت الاولانية وهشطفهم شطفة حلوة وهنشرهم في الشمس عشان يلمعوا كده ويروحوا جمال. يعني البتاعة دي وش السجادة دي لما بتتغسل وتتشطف وتتحط في الشمس كده بتبرق كده وبيبقى شكلها جميل جدا. دي اللي بفرشها في الصالة عندي. شايفين رجلي بتغرس فيها ازاي؟ بصراحة ما بتتحطش في الغسالة وينفع تتغسل خالص غير بالطريقة دي. وبعد ما بخلص لها يعني بعد ما اخلصها غسيل وبنشرها بقعد برضه اشوف فيها حاجة من جوه ولا لا. نصيحة محدش يجيب اللي هي الوش السجادة الشعر بتغلب، عايزة تحطيها حطها في مكان يكونش فيها هرس. تمام. وهطلع بقى على السطوح كده، نشرت السجاد بتاعنا
دي مش واقعة في السجادة يا جماعة، اللي يشوفها دي مية في السجادة الخضراء في اول مشهد. معانا كمان السجادة اهو اتحطها في الشمس، الشمس كانت جامدة جدا جدا جدا. مش هقول لكم انا مطلعة السجاد في عز الظهر، في عز الايالة زي ما بيقولوا، الشمس خرمت دماغي. حطيت كده السجادة عشان يشم كده الهوا والشمس، ويبقى ايه الخيوط بتاعته كده تنفش كده في الشمس. تمام زي ما انتوا شايفين كده، شايفين سجاد زي الفل. اه والله العظيم راح زي الفل، من غير بقى غسيل ومن غير شطف ومن غير اي حاجة، لان كنت حاطه عليه وش السجادة. فالحمد لله انا عندي سجادتين لون بعض، اللي هي اللي بيتي دي، التانية اهي شايفين البياض بتاعها زي الفل، بيضة وحلوة ازاي. يا رب الفيديو يعجبكم وميكونش ضيفة تقيلة على قلوبكم. الشمس يا جماعة جامدة جدا، نار، ربنا يكفينا النار وعذابها يا رب. يا ريت اللي يشوف الفيديو يعمل لايك، متنسونيش بدعوة حلوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.